بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات سر أكل الشارع. النهاردة هنعمل كحك العيد. كحك العيد هنعمله بمنتهى البساطة، هنعمله بمنتهى الروقان وبحاجة بسيطة قوي، وزي ما قال الراجل اللي كان بيتفرج عليا في بعض الفيديوهات، قال معاك بنعرف الحاجة مبسطة شوية. انا بعملها لك مبسطة عشان غير معقدة زي بتاعت يعني الشيفات التانية بتحاول ان هي تبين مهارات جامدة. احنا نعمل المهارات بس بسيطة شوية على اساس ان اي حد يقدر يعملها. دلوقتي قدامكم عبارة عن 2 كيس، كل كيس فيه كيلو دقيق، يبقى دول 2 كيلو دقيق، وكوباية سمسم. السمسم دون مش متحمص، هنحمصه، وعبارة عن جيبي مثلا ب5 جنيه ريحة الكحك. يلا نشوف هنعمل ازاي بقى بالحاجات اللي موجودة عندنا. 2 كيلو دقيق دول هنحط عليهم قد ايه سمنة يا شيف؟ هنحط عليهم كيلو سمنة سايحة. هنفضي اكياس الدقيق، دول يعتبروا 2 كيلو. دي كوباية سمسم هناخدها نحمصها عشان احنا جايبينها نية وعايزين نحمصها. وحاولي انت تجيبيها برضو نية وتحمصيها عندك افضل، لان لو جبتيه السمسم متحمص برضو بيبقى واخد رطوبة. بعد كده بنسيح الزبدة، ده كيلو زبدة عشان يديلي كيلو سمنة. لو قل شوية مجراش حاجة. بعد كده هنفحت فحطة صغيرة كده في الدقيق، السمنة دي طبعا بنقدحها. هندلق فيها السمسم بالطريقة دي كده. ده السمسم اللي احنا حمصناه وسيبناه يبرد شوية. بعد كده هنجيب ريحة الكحك وناخد منها معلقة كبيرة. بص دي معلقة كبيرة اهو، انا حطيت معلقة كبيرة، وهنقلبهم كده على الناشف شوية. وبعد كده هنجيب السمنة بتاعتنا، هنجيب السمنة اللي احنا قدحناها ونضيفها على ريحة الكحك وعلى السمسم بالطريقة دي. وهي سخنة يا شيف؟ وهي سخنة. خلي بالكم احنا هنعمل الكحك ده من غير مكنة ضرب ولا اي حاجة خالص، هنبسه بايدينا زي زمان. زي ما احنا بنعمل كده نقلب. انا قلت لكم على طريقة بسيطة اهو. بعد كده هبسه بايديا بقى، بعد اذنكم يعني هبسه بايديا ونرجع لكم تاني. هنجيب كوباية مية ونجيب خميرة فورية. هناخد معلقة صغيرة، معلقة صغيرة يعني معلقة الشاي، نحطها في المية بتاعتنا دافية، وهنحط عليها معلقة سكر عشان تتفاعل، وهنقلب ده كله كويس.
هندلقها على العجين بتاعنا وهنبتدي نبسه تاني بايدينا بقى بسه تمام. طالما العجين اتبس كده وبقى لين بقت العمليه بقى سهله، ونقدر ان احنا يعني نشكله زي ما احنا عايزين، نكوره كده، نلفه، نعمل بيه اي تشكيل زي ما احنا عايزين. طب الكحك بتاعنا مثلا عايزين نحشيه عين جمل، عندنا كام عين جملة كده، هنبتدي نفتحهم بالطريقة دي. دي طريقة سهلة قوي عملناها قبل كده. بسن السكينة عند الفتحة اللي فيه عين الجملة هتتفتح معانا على طول، وتبقى احسن من الدق، والثمرة بتاعتها تطلع بسهولة. ده طبعا هنكسره حتت صغيرة ونحشي بيه الكحك بتاعنا، وهكذا. بعد كده هنحط العجين بتاعنا بقى في قوالب، وننقي القوالب اللي احنا نفسنا فيها اي تشكيلة او اي شكل احنا عايزينه، ونعمل فحرة زنططة كده نحط فيها حتة عين جمل زي ما انا بعمل كده، ونقفل عليها. العين جمل خلي بالكوا يعني لما تيجي تشتري كحك فيه محشي عين جمل بيبقى تمنه تقيل، يعني مش اي كلام. بعد كده بنطلعها وهنعمل واحدة تانية برضو قدامكم. اي تشكيلة انا عايزها ممكن اعملها، ممكن بالبصامة. يعني انا هعمل لكم واحدة دلوقتي بالبصامة، بس بعد دي على طول نعمل كده. وان طبعا لما بتكون يعني العجينة طرية معايا ومظبوطة بتطلع بتبقى سهلة في التشكيل، ويطلع طعمه حلو، لان ده يعتبر كحك بالسمنة البلدي. طب واحدة تقول لك ينفع سمنة نباتي؟ ينفع سمنة نباتي جدا، ينفع سمنة بتاعت حلواني، ينفع سمنة حلواني اللي بتتجاب من العتبة، مش هنقول اسمها لان ما ينفعش في القناة، ولكن بتتباع في العتبة وسهلة جدا. تسألي عليها في ضرب البرابرة، تقولي لهم عايزة السمنة بتاعت الحلواني، هيقول لك على طول موجودة في المحلات سهل. وتنفع بالزبدة الصفراء، ينفع بالزبدة الصفراء ونفس المساحات. الكحك ده مش معمول دي البصامة اهو، بصي بندورها ونبصمها. واحدة كمان اهو هنحط لها عين جمل وبرضو نبصمها. بنخلي بالنا ان احنا ما عملناش الكحك ده بالعجان، عجلناه بلدي كده بايدينا وطالع زي الفل. هنودي بقى، نسيب بقى الصاج ده كده لما يكمل، وهنبتدي نوديه على الفرن على طول. طب يا شيف مش هتسيبه يخمر؟ لو عايز تسيبه يخمر ممكن نص ساعة، لكن احنا بندخله على الفرن على طول عشان الخميرة ما تفعلش قوي فيه، لان الجو يعتبر جو معتدل كويس يعني. وابتدينا نعمل صينية كمان، وال2 كيلو عملوا معانا صواني كتير. في بالبصامة او صواني كتير عملناها، ونوريكم بعد ما يطلع من الفرن. بعد ما بيطلع من الفرن على طول بنبتدي ان احنا نسيبه شوية هوا، بعد كده نسكره على طول ونقدمه، او بيتشال طبعا للعيد.
كل سنة وانتم طيبين. بنحطه في أطباق نفس الطريقة دي كده ونقدمه. ده بيبسط الأطفال جدا. إن شاء الله هنعمل لكم البيديفور وبسكوت وجميع الأنواع بالبساطة دي. انت بس جربي في كيلو مع نص كيلو سمنة وشوفي طريقتي هتطلع عاملة ازاي. هتلاقي أحسن من محلات الشارع. وإلى اللقاء إن شاء الله في حلقة قادمة مع سر أكل الشارع. قولوا لزمايلكم كلكم ادخلوا على سر أكل الشارع. بنعمل وصفات جميلة أوي أوي وبسيطة أوي أوي أوي. حاولوا تقولوا لزمايلكم يدخلوا على سر أكل الشارع ويتفرجوا على الإعلانات ويشتركوا في القناة. وندخل على سؤال حلقة النهاردة. سؤال حلقة النهاردة: إن الإسلام لما جه انتشل الناس من الظلمات إلى النور، وبدل ما كانوا بيعبدوا الأوثان يعني الأصنام بقى بيعبدوا الله عز وجل وحده لا شريك له. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم جاءته الرسالة ليبلغ الأمم بالإسلام وبفروض الصلاة وبشهادة أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. عايزين نعرف كم عمر الرسول صلى الله عليه وسلم عندما جاءته الرسالة. يعني لما جاله سيدنا جبريل وقال له اقرأ كان سنه كم سنة. وإلى اللقاء إن شاء الله في حلقة قادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.